نمشي نشوفوا واحد القائمة ديال اللاعبين الاحرار اللي كان الناس عز عليهم رخيص زعما الاحرار. هذه اللائحة الاحرار اللي كاينه في Transfermarkt، ها هما، وشوفوا القيمة السوقية ديالهم، ماشي طالبين هما، غير القيمة اللي كاينه في Transfermarkt. ها هما، شوف، كاين سفيان بوفال 1,8 مليار. السيد اللي كيقلب على الاحرار، ها هما اللي اللعابه اللي شوية المستوى ديالهم قريب يقدروا يلعبوا في الرجاء، ها هما. واش تقد عليهم؟ ما تقدش عليهم، سير ريح بحالك وعطينا اتساع. خلي يجي واحد رئيس اللي يقدر يجيب شوية الدعم، يجيبوا مستشارين اللي يعاونوا الفرقة ويجيبوا الفلوس ويجيبوا كذا، وبارك عندنا من ثقافة الازمه. Alors منير الحدادي، خوينا في الله، اللي كان قال لك في بارسا، هادي بارسا دوزات 1,5 مليار، قال لك بالله عليكم يسوي هذاك 1,5 مليار. ما عليناش. كاين سفيان بوفتيني 1,3 مليار. هاك واك وسيدي، هذاك بوفتيني الا Transfermarkt داير ليه 1,3 مليار، ما عنديش مشكل، غير غتلقاهم قيدوا هذاك ال montant اللي كان كيتخلص به في الخليج، اخر salaire خداه هي 1,3 مليار. ولكن غيجي ويتفاوض مع الرجاء كلام اخر. الرجاء ما عندهاش فلوس الخليج، ما عندهاش البترول، donc غتجلس معاه وتحاول توصل معاه ديك 500، ما تنظنش غيقول لا. وحيد عليا ديك الهضرة ديال لا، اللعابه ما خصناش نطلعوا ال salaire، ما نفوتوش كذا، داكشي، ديك الهضرة سير كولها، ديك الهضرة تجاوزها الزمان. دابا عصر اخر. الا عندك واحد غيهز لك الفرقه، شي بوفتيني غيدخل يبدا يماركي لك في ال corner وفي الكوفرات، الوقت اللي غيتزيروا المهاجمين غادي يولي هو يدخل ينفس لك الفرقه، لان عنده ضربات راسية قويه، عنده تبارك الله وقفه في ال carré، غادي يهنيك من الكواري العاليين. اكثر الرجاء كتماكن بيوت الكواري عاليين، غادي يهنيك، غتربح معاه بزاف. دير معاه عام قابل تجديد، سميتو، في اخر العام الا شفت راسي قهرني ذاك le salaire ديالو او ما عطانيش ذاك المستوى، غادي ما نجددش معاه وغندير ليه رسالة انذار بانه راه ما غنجددش معاك وسالت الحفله. راه شوف، راه الا ما عوضتيش حق خفيفي عول، كارثة غتكون في دفاع الرجاء. انا من دابا كنشهد لك بها. ما عليناش، غنفوتو بوفتيني. شكون عاوتاني كاين؟ كاين ادم ماسينا. هذاك ادم ماسينا والله ما عندنا بحالو، مليار ما عندناش بحالو، يلاه في قلب الدفاع، وتا هو شطابه، un stoppeur اللي خاصنا صحيح. ما عليناش. كريم بركاوي مهاجم، كريم بركاوي اللي كيسوى مليار. واش عبد الله، داك كريم بركاوي ما نجيش نتعاقد معاه، غادي نقول ندير معاه سميتو، ينزل معايا 600، 550، ونقسمها لي على deux tranches ولا ثلاثه. هو ال problème ياك دابا الشركة هي كتخلص. ما فهمتش انايا علاش ما نجيبش avant-centre غادي يهنيني من قلب الهجوم. ما عليناش. مروان ازرقان، هذا ما عرفتوش. عبد الحق العسال، عبد الحق العسال راه كنخربقوا، راه ما يصلحش لينا حنا، راه ما عندناش النقص. داك ال poste اللي عندنا فيه النقص ما يصلحش ليه العسال. العسال عندنا بحالو، عسال هو المدافعين ديال l'axe كيكونوا جوج النوع. كاين النوع اللي كيكون شطابه، يعني هو داك l'arrière central كيكون شطابه، هو اللي كيخرج للكره ملي كيكون corner، هو الاول كيمشي يتبع التسعود ويحيد ليه الكره بالراس، هو اللي كيخرج يديكاجي، هو اللي ملي شي لاعب كيكون غادي لل carré هو اللي كيخرج ليه الاول. هذا كيتسمى le stoppeur. شي هذا النوع هو اللي كان عندنا خفيفي، كان نافع نافع، ما عندناش دابا. اشنو بقى لينا؟ عندنا واحد الستيفه ديال اللعابه اللي كلهم كيلعبوا dernier défenseur، كيلعبوا من الاخرين منهم الكون، كيتسناو هذيك الشيطه ويلعبوا الفرقة من اللور، الضريبات طاطا. عندنا بانون وعندنا سميتو، عندنا العراسي وعندنا مشخشخ، هادو كلهم كيلعبوا dernier défenseur. ce qui fait ملي مشى لينا خفيفي تقبنا الورقة بحال عدو كافر بالله. هذا اللي قصد انه يحيد لينا داك خفيفي، هذاك اللي كان ساد لينا العيب. ce qui fait واحد اللي كيشبه ليه في اللعب ديالو وداك القوة البدنية ديالو هو بوفتين، وتقدر تزيد ادم ماسينا تا هو. هادو هما اللي شوية قراب لهاد. ما عليناش. اما العسال، كنرجع للعسال، العسال النوعية اللي كيلعب اخر défenseur، بحال ولاو عندنا اربعة بحال كلهم كيلعبوا. راه ملي غيكون كره لعبه غادي يكون العسال مثلا مع مشخشخ، مشخشخ كيتسنى العسال يخرج والعسال كيتسنى مشخشخ يخرج للكره، وغيبقاو نتسناو حتى يجي باق l'avant-centre يضربها يماركيها. هادشي اللي خص الناس تفهمها. ما عليناش. محمد زيد، تشوف محمد زريده، والله ما شفتو انا مزروع الوسط، 750 مليون قال لك. القيمة السوقيه. بالله عليكم، علاش واحد بحال زريده مشى لليبيا وما قدرش يدير بلاصتو، ودابا ولا libre، ولا مع la liste ديال Transfermarkt ديال اللعابه بدون فريق؟ باش تعرف كيكونوا مخبيين عندنا، غير كيخرجوا من عندنا كيتفرشوا. هاد الزروقيه ديالته بانت، وبان بانه مسكين ما كيس milieu terrain ديال بالعاني. ها هو مخشي، قال لك 750، علاش جاتك؟ ما كتسوى حتى 100. ما عليناش. منير محمدي الحارس، منير محمدي 600 مليون، ها هو تا هو بدون فريق، يعني باقي الهضرة اللي كتقول بانه جدد باقي ما جددش. ها هو هذا السيد اللي جاب هذا liste جابها غير البارح، donc باقي ما سيناش، ما جددش مع بركان. منير محمدي 600 مليون. وهاك واك شادي وخاد، هذا ما عرفتوش. زين الدين ماشاش، هذا كان في بركان تيلعب milieu terrain، قال لك صانع العاب، ما صانع العاب ما والو، مسكين 500 مليون. يا صافي، لا لا، عنده la force physique، عنده، شوف قليل هذوك اللي عندهم صحاح، قليل كيكونوا كويريه. هذا بحال داك دو بروين راه ما كيتعاودوش، بحال هذوك كيكونوا واخا عامر واخا غير تيبان لك technicien، كيعرف يقلب ويعطي la passe، هادي راه ما كيتعاودوش. ما عليناش. من بعد سيدي مشاش، اش عندنا؟ صابر بوغرين باقي بدون فريق مسكين، صانع العاب، قال لك راه مشى، راه سينا، راك باقي ما سينا حتى فرقه، والقيمة السوقية ديالو 450. والله الا مع الاسف هذاك اللاعب، وحق الله الا العجب، ما عرفتش هذا كيفاش نزل مستواه، ما فهمتش. ما عليناش. هلال الفردوسي، هلال الفردوسي وسط ميدان 450 تا هو بحال. بالله عليكم، واش Transfermarkt تا هما يعني شنو داروا؟ داروا قيمة العقد اللي كانت عنده. الناس اللي كانوا كيقلبوا Transfermarkt راه ما كيتحطش داكشي هو هذاك، راه كيحط داكشي مضبوط، donc كيديروا قيمة العقد الاخير اللي كان عنده. donc السي الفردوسي والسي بوغري كانوا مسينين ب 450 مليون، شتيها كيمسرحوا. ما عليناش. زيد مروان سعدان مدافع 400 مليون، هذا تا هو ها هو 400 مليون، علاش ما نجيبوش؟ يسيني نقول ليه 300، يسيني ب 300 مروان سعدان، ونضرب به واحد العام. اش غندير انا؟ انا غنبقى ديما نلعب معاه مشخشخ، ديما غنلعب معاه مشخشخ، يكون معاه غادي يأطرو، غادي يونكادريه، ويتعلم منه الصنعه، باش يسالي العام مشخشخ، لا يبقى تما titulaire، واحد ما ينساه، هو اللي غادي يبقى دائما كيلعب مع واحد اخر. donc هذا علاش ما نجيبوش ونستافد من التجربة ديالو؟ حتى هو كيصوفي الفرق، كيماركي براسو مزيان. donc علاش؟ ها هما صحاب فابور تاع زيك فابور، ايوا سميتو جبد، ما باغي تا لا ما باغي لا هادي لا هادي، تا باغي هذيك المناطه. معليش نزيدو شوية هنا، احضر، زيد اسيدي زيد. من بعد شنو عندنا؟ شنو عندنا عاود؟ زيد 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 زيد. ها هو هنا سالا ياك. شنو عندنا اخر؟ عندنا سيدي البولديني، شوف عباد الله البولديني، شوف 400 مليون. دابا هادي اش كتبين لكم؟ ها هو avant-centre داز فراقي في اوروبا، ها ما مشاش للخليج، لعبها في اوروبا من فرقه لفرقه، اكتسب تجربه اوروبيه. والاوروبيين، المدربين الاوروبيين كدوز عندهم، كل واحد كيعلمك حاجه، عندهم التكوين ديال بصح، يعني كيكملوا لك شي نقائص. اذا معنى هذا لعاب اللي تكون وتفورما غادي نربحوا. انايا عرفتي بحال شي شركة كتدخل واحد الكادر اللي فات دار ستاجات في الالمان وفي ميريكان وهادي، donc الشركة اللي كتدخل كتستافد من القيمة ديالته هو سميتو، وكذلك كتستافد من ديك المعلومات اللي خدا من داك التكوين، من دوك les déplacements اللي دار للدول الاجنبية. donc انا ملي غناخذ انايا سميتو البولديني، غناخذ ديك التجربة اللي خدا من دوك الفرق الاوروبيه. و400 مليون ولد الراجا، تقول لي كاع 350، يسيني معاك 350 وغادي يهنيك من l'avant-centre، وفي نفس الوقت غادي يبقى معاه ماتياس ومع دوك الجوليدات اللي هما ديال l'espoir اللي قلت قبيله. انا تهنيت من l'attaque، من قلب الهجوم تهنيت من عندي اربعة غيبقى يتناوبوا عليها مزيانين. علاش هذا البولديني شنو كنتسنى؟ وسمعت بانه الماس الا ما سقاش ليها الصفقة ديال هذاك ديال مكناس، هذاك l'avant-centre اللي كانت مكناس، الا ما سقاتش ليها ردوا للبولديني، والبولديني يكون على يقين تقدر الغريم تجيبو الا ما لقاتش l'avant-centre، حيت les avants-centres قلال. ايوا عندنا ولد الفرقة وكويري، وعندنا بولديني راه ما عندوش مع الزيادات، بوك بوك بحال داكشي تاع بن جديدة، كتجي كره ما كايناش جبد. وهذا اش كتسنى؟ كتسنى حتى يخوى السوق. وبغيتي عباد الله ما يعايروكش وما يتهموكش وما يقولك حتى انت جاي ديك الفرقة ما بغيتيش. باين هادشي عندك انت، باين كلشي قدامك. ها هما انا يزعزك les libres، ها هما les libres. ما عليناش. شكون الاخر؟ الاخر اسامه، كاين نبيل البصري هذا ما عرفتوش، كاين عبد الاله مذكور. شوف شحال دار من فرقه باش تعرف لي كويري كويري. واللي باك صاحبي، انا كتعرف باك صاحبي ما يدور، هو رجع عاوتاني بدون فريق. يعني اخر ما لعب مع الزمام je crois، دابا بدون فريق. اذا التالي ما كيدوما المعقول وليدي. كاين سفيان المدن، هذاك اللي كان هذاك بولحية اللي كان في طنجه، راه تا هو بدون فريق.